طلقوه باللاستيك غير يعيط. راكم تشوفوا les attractions تاع la Turquie، voilà.